صحتك أبجل، صحتك أبجل. 8:15 على راديو سيس تونس 97.2 كالعادة مع الأسعد في صحتك أبجل، من خلال مجموعة من النصائح الطبية والغذائية. يظهر لي برشا منا يقعد لمدة طويلة قدام الانترنت، والمدة تدوم حتى 4 و5 سوايع كان مش أكثر، وخصوصي الصغيرات اللي لزمنا ما نسنسوهمش بالقعدة على الانترنت، على خاطر هذا يؤدي بهم لعدة أمراض. وزاد استعمال ال portable عنده خطر كبير على صحته، وهذا ما توصلت له آخر الأبحاث العلمية. ومن بين الأخطار اللي ممكن يتعرض لها الإنسان هي التأثيرات الكبيرة على الدم، وزاد يأثر برشا على العينين ويؤدي حتى للعقم والإصابة ببعض الأورام، عافانا وعافاكم الله. وبالنسبة للصغيرات يأثر على تركيبتهم البدنية وزاد النمو الطبيعي لبدنهم. والحل باش نتفاداو هالأمراض هذه هو نشربوا برشا ماء بكميات كبيرة وين ما نكونوا قاعدين على الانترنت، ونسبة الماء توصل ل2 و3 لترات ماء، وهكا نكونوا حمينا أنفسنا من كل المخاطر. وإن شاء الله نهاركم زين، نتمنى لكم صحة جيدة الناس الكل. صحتك أبجل، صحتك أبجل.